اخواني، ملاحظة جدا مهمة ودائما نعاني منها، والاكثر يعانون منها اخواني رجال الاطفاء، الدفاع المدني. يقول من نمشي بالسير داخل المدينة او خارج المدينه، للاسف يتاخرون حيل الوصول الى محل الحادث. فلطفا وليس امرا، ومن سائقين المركبات ومستخدمي الطريق، فسح المجال لقواتنا الامنية وبالتحديد اللي هي الاسعاف الفوري ورجال اطفاء الحريق. دخيلك يا رب، الله يحفظ الناس ان شاء الله. سلامات سلامات ان شاء الله، سلامات. الحمد لله على السلامه، لا اله الا الله محمد رسول الله. عليكم ورحمة الله وبركاته. حادث مروري للاسف الشديد، بس ان شاء الله ماكو اي تصادم بين المركبات، فقط احتراق مركبة على طريق ديوانيه سدير. خلينا نستفسر من اخواننا الاعزاء او اهاليتنا ونقول لهم شنو سبب وقوع الحادث. السلام عليكم، الحمد لله على السلامه، ما كل العافية. اسمك بالخير؟ مصطفى عدنان. حبيبي، شنو سيارتك؟ سوناتا. سوناتا، شنو سبب وقوع الحادث بالحريق؟ ما ادري، امشي، لا كل شيء، لا ادري شو الاشياء، لا ما ادري اشرت لي، قالت لي اوقف، شفت بس من طرف ماي باني شفت نار، وقفت، قفت السياره. احنا هي بس لا اشر، دشمول نهائي ما اشر. ما اشرح ولا اشرح. عندك جرحى، مصابين كذا؟ لا. ابدا. بس جدي و ماكو شيء يعني؟ ما لا، الحمد لله. يعني هذا بشرية ماكو؟ لا. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة. يعني ما عندك اصطدام ابدا؟ لا، الحمد لله على كل حال، ما دام ماكو ضحايا كل شيء سهل ان شاء الله، واحنا بخدمتك. وين وليدي؟ احنا بخدمتك، وهاي النشام وهاي الابطال. كلنا، وانا اول واحد ماشي، وانا اول واحد بخدمتك ولا تضوج. واني دائما ياكد قانون المرور واعلام الوزارة واعلام الداخليه، يقول لك مطفأة الحريق، اكد على مطفأة الحريق. انا متاكد والله كثير من المركبات، 80%، 70% يفتقدون مطفأة الحريق. الله يحفظ ان شاء الله محمد وال محمد. هاي الجهود اللي دائما تبذلها قواتنا الامنية والدفاع المدني، هذول الابطال يضحون من نفسهم، وياما راحت ناس وضحت ناس وراحوا ابطال بالدفاع المدني في سبيل اخماد الحريق في المركبات والبيوت والى ما شابه ذلك. دائما ابطال اخواننا الاعزاء، الله يحفظهم بحق محمد وآله. ارجع واقول واكد، مطفأة الحريق جدا جدا مهمة في البيوت والمحلات والمركبات وحتى في الدراجات. اي والله سيدي، ما حد يفتح الطريق، الشارع هاي. الله يسلمك، الله يحفظكم ان شاء الله. علي سرعة الاستجابة حقيقة، لكن الطريق مزدحم وما فتحوا لهم الطريق، مثل ما تشاهدون موقف بسبب الدفاع. يا الله يا الله يا الله. اي هذا. بس منا سيدي، منا سيدي، بس منا هذا. بعد منا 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 منا، شيل شيل دفع، شيل دفع. علي علي، يا الله يا الله، شيل دفع، شيل دفع. علي علي، يا الله. شوية شوية اخوتي، ايه. واحد، ثلاثة، واحد، اثنين. هذا بعيد بعيد عن لله الحمد، وبجهود الطيبين الغيارة من قواتنا الأمنية في الديوانية، وهتشوف الدفاع المدني، تم إطفاء الحريق وتم إجراء الواجب بالصورة الكاملة. وهذا ما نشوف هاي المركبة وهذا السير، الحمد لله الفتح على حسب الأصول. تقبلوا تحيات أخوكم لا تعليقات العرضات الداخلية، حياكم الله.